اليوم ده كنا سهرانين بالليل وحصلت حاجة خطيرة جدا. واحد صاحبنا تعرض للموت حقيقي واحنا في البحر بالليل، بس خلوني احكي لكم الحكاية من الاول. احنا كنا قاعدين على المركب 4 أفراد أو 5 تقريبا، وبعدين انا اصطدت سمكة وكانت حاجة تقيلة قوي، واول ما جبتها كنا تقريبا على 40 متر او 50 متر. اول ما جبتها وقربت بيها 5 متر 6 متر حاجه تانية دخلت عليها جامده جدا وراحت شدها مني وراحت قطعها. المهم السمكه دي وقفتني، وانا طبعا عاده الصياد لما بتروح منه سمكه على وش الميه كده بيزعل عليها، فانا زعلت. ما كملناش يا دوبك 5 دقائق 10 دقائق كريم لكع هوب صلي، احنا عاده كده صلي، فقال صلى الله عليه وسلم وقعد يلم على الايه، على الخيط بتاعه. برضه نفس الموقف قبل البتاع ب4 5 متر وهوب حاجه دخلت عليها برضه قصتها منه. فاحنا بصينا في حاجه كبيره تحت، وعماله الحاجه الكبيره دي تقص مننا الخيوط وتقص مننا. عاده ده بيكون يا اما عجام يا اما باراكودايه كبيره يا اما قرش، حاجه في النوش ده يعني. المهم واحنا قاعدين على المركب والموقف كل واحد فينا متضايق بسبب السمكه اللي راحت منه والسمكه الكبيره اللي مسيطره على الوضع. فالرئيس جه قال طب معلش يا جماعه هناخد عدله يعني بيطول الخيط كده 2 متر ويعدل تاني ويلم عليه. فبياخد عدله، محمد الثلاثي واقف على طرف المركب بيحط العود بتاعه، فما اتحطش في الكوبايه، اتحط على الهواء فكان هيقع. فجاه لقيناه وقع في الميه واحنا موجودين بالليل. المشكلة مش في ان هو نزل في المية، المشكلة في الاحداث اللي حصلت قبلها اللي مخلياه عنده قناعة كبيرة جدا ان المية فيها دلوقتي وحش وبيقص وبيعض. المهم محمد انا كنت قاعد لورا كده، ومحمد 2 3 جريوا عليه عشان يمد ايديهم، انا لقيتهم هم بيجروا عليه هيجيبوه، فقلت كده هيجيبوه، اصور انا بقى. ورحت مطلع الموبايل وصورت المشهد. محمد خايف بجد، بصوا له بقى كده في المشهد ده وهو بيحاول يرفع رجليه من الميه، يعني هو ماسك بايديه الاتنين لفوق بس هو عايز يرفع رجليه لانه حس اللي هيجي لو لقى الرجلين دي كده في قلب الميه ممكن يروح هابش الرجل دي، والحمد لله خرج. لاول مره ابص في وشه الاقي هذا الكم من القلق والخوف والتوتر. فبقول له محمد ايه؟ قال لي انا مش خايف اغرق، ما انا بعوم، انا خايف من الاحداث اللي حصلت قبلها ان يكون السمكه دي عجامه ولا باراكودا تخش تعمل فيه اي مشكله او تسبب له اي حاجه. وفعلا خرج، وكانت من المواقف الصعبه جدا الحقيقه اللي عدت عليه في البحر، ان هو يبقى الساعه 2 3 بالليل والبحر في هذا الظلام الدامس ويقع فجاه يلاقي نفسه في الموقف ده. حقيقه الهوايه دي برغم صعوبتها الا ان احنا بنعشقها.